وما بعدها، وهذه نقطة سأترك الحديث عنها لوحدها في سياق الكلمة إن شاء الله، حول الرد الإيراني واحتمالات الرد الإيراني وتداعيات الرد الإيراني ومشاكل وتأثيره على مجمل هذه المعركة. بالعودة إلى المناسبة الأساسية التي اجتمعنا من أجلها اليوم، يوم القدس آخر يوم جمعة من شهر رمضان، كما أعلنه سماحة الإمام الخميني رضوان الله تعالى عليه. هذا الموقف الذي أعلنه الإمام في ذلك الحين في الحقيقة هو تعبير متقدم عن موقف قديم وتاريخي لجميع مراجعنا الدينية منذ إرهاصات قيام الكيان الصهيوني في فلسطين المحتلة، يعني من قبل 48 لما بدأت ملامح الحركة الصهيونية والعصابات الصهيونية ومجازرها في فلسطين المحتلة، وصولا إلى تأسيس الكيان 1948 وما بعده وإلى اليوم. مراجعنا الكبار والعظام في النجف الأشرف، في العراق، في قم، في مشهد، في إيران، في لبنان، في كل الأماكن، علماؤنا وأسماؤهم معروفة وكبيرة، كلهم أجمعوا وما زالوا، وهذا هو المهم أيضا، وما زالوا حتى اليوم على هذا الإجماع، على رفض هذا الكيان، عدم شرعية هذا الكيان، على اعتبار إسرائيل دولة غاصبة ومحتلة لكل فلسطين من البحر إلى النهر، على حق الشعب الفلسطيني في استعادة أرضه ومقدساته وإقامة دولته من البحر إلى النهر، على وجوب رفض هذا الكيان ومقاومة هذا الكيان وتحرير هذه الأرض والمقدسات. هذه أمور نهائية، ومن موقع الإيماني والديني والشرعي والفقهي والقرآني والنبوي، ولا يتسلل إلى هذا الموقف أي تبديل أو تغيير أو تعديل. هذا أيضا هو موقف كل المرجعيات الإسلامية الدينية في العالم الإسلامي منذ ذلك الوقت، السنية والشيعية. نعم، قد نجد بعض المشايخ، بعض الأشخاص الذين ينتمون إلى مؤسسات دينية تابعة للحكام قد يبدلون في موقفهم. إذا كان الموقف الإسلامي والديني والشرعي يستند إلى كتاب الله وسنة رسوله، فهذا هو الموقف المجمع عليه الذي لا تبديل فيه ولا تعديل حوله. أما إذا كان الموقف لا يستند إلى كتاب الله وسنة رسوله بل إلى رغبة الحكام، ملوك، أمراء، رؤساء، من الطبيعي أن تتبدل الأحكام والفتاوى والمواقف بتبدل رغبات هؤلاء الحكام. هذه قضية من العظمة ومن الأهمية لا يمكن أن تمس من الناحية الشرعية. الإمام الخميني قبل انتصار الثورة الإسلامية في إيران ومنذ تصديه للشأن العام في مدينة قم وتصديه للمرجعية وبدئه أيضا للثورة في بداية الستينات القرن الماضي، الإمام الخميني موقفه من إسرائيل، من أمريكا، من الشعب الفلسطيني، من المقاومة واضح، وفتاواه واضحة. بدي أقول شيء مهم فيكم ترجعوا فيه لبيانات علمائنا ومراجعنا وفتواهم، وهو شيء يعبر عن مدى شرعية إيمانهم بهذه الشرعية، وهو الإجازات التي أعطاها هؤلاء المراجع بصرف جزء من الحقوق الشرعية للمقاومة الفلسطينية ولفصائل المقاومة الفلسطينية ولشؤون المهجرين واللاجئين من الشعب الفلسطيني. ونحن في فهمنا الديني الشرعي في الدائرة الشيعية نعرف مدى حساسية مراجع الدين عندما يأذنون
في إعطاء إجازات وتصرف في الأموال الشرعية والحقوق الشرعية. هذا يؤكد العمق الديني والشرعي والفقهي والأخلاقي والإنساني لهذا الموقف، وليس للاعتبارات السياسية. الإمام الخميني هذا وأيضا موقفه كان، لكن ما هو الجديد في يوم القدس؟ الجديد أن موقف الإمام الخميني هذا هو بعد انتصار الثورة الإسلامية في إيران، بعد أن أصبح هناك دولة اسمها الجمهورية الإسلامية في إيران. عندما يصبح لديك دولة وحكومة ونظام ومسؤولية عن شعب بعشرات الملايين، حينئذ يجب أن تأخذ بعين الاعتبار تبعات الموقف. هل تبدل الموقف؟ هل تغير الموقف؟ على الإطلاق. هنا قيمة الإعلان من قبل الإمام عن الموقف من جديد. قبل انتصار الثورة الإسلامية وقيام نظام الجمهورية الإسلامية في إيران، قد يقول قائل: أنتم مراجعكم علماؤكم يصدرون الفتاوى والبيانات والمواقف وليس لديكم ما تخسرونه، ليس لديكم دولة ولا حكومة ولا نظام، عندكم كم مدرسة دينية وكم مسجد وكم حسينية ومدري شو، هذا هو، ففيكم تفتوا وتدعوا الناس إلى الجهاد وتحمل تبعات الجهاد. أهمية هذا الموقف الجديد للإمام بعد انتصار الثورة أنه يتكلم من موقع قيادة الثورة الإسلامية في إيران، من موقع قيادة الأمة، من موقع قيادة نظام اسمه الجمهورية الإسلامية في إيران. وهذا الموقف له تبعات في العلاقات الإقليمية وفي العلاقات الدولية كما حصل بالفعل. والجمهورية الإسلامية في إيران منذ انتصار الثورة ومنذ قطعها العلاقات مع إسرائيل، وكلنا يعلم أن الشاه ونظام الشاه كان على علاقة استراتيجية مع إسرائيل، والسفارة الإسرائيلية في طهران كانت من أهم وأكبر السفارات. منذ قطع العلاقات مع الكيان وتحويل السفارة إلى سفارة فلسطين منذ ذلك اليوم، وإعلانه الحاسم بالوقوف إلى جانب الشعب الفلسطيني بكل فصائله، ورفضه المطلق للكيان الصهيوني ولوجود هذا الكيان، كم تحملت الجمهورية الإسلامية من تبعات وأعباء هذا الموقف العقائدي الإيماني الأخلاقي الإنساني السياسي الجهادي الاستراتيجي. وما شنت عليها من حروب، وما فرض عليها من حصار، وما كل ما تعرضت له أحد الأسباب الرئيسية، بالتأكيد ليس هو السبب الوحيد، أحد الأسباب الرئيسية. طبعا هناك أسباب أخرى. عندما تقطع أيدي أمريكا الناهبة عن إيران، طبيعي هذا سبب. عندما يصر الشعب الإيراني على سيادته الحقيقية، مو السيادة الشعارية اللي كل واحد بيركض على السفارات وعلى الأجهزة المخابرات، السيادة الحقيقية على الحرية الحقيقية، فمن الطبيعي أن يواجه ما يواجه. لكن أحد الأسباب الكبرى في شن الحروب على إيران وعلى العداء لإيران ومحاصرة إيران الجمهورية الإسلامية هو هذا الموقف في موضوع إسرائيل والقدس والمقدسات الإسلامية والمسيحية والشعب الفلسطيني والمقاومة الفلسطينية منذ عام 1979. هون الإضافة النوعية في موقف الإمام الخميني رضوان الله تعالى عليه، والتميز عن الموقف التقليدي لكل مراجعنا خلال الفترة الماضية. وهذا الموقف ما زال مستمر. سماحة الإمام الخامنئي دام ظله في كل مناسبة يؤكد على هذا الموقف. قبل أيام قليلة في ظل الشهداء الذين قضوا في القنصلية في دمشق أكد على هذا الموقف. مراجعنا الدينية في كل مكان في العالم
يؤكدون على هذا الموقف وهذه الرؤية اتجاه إسرائيل والكيان الصهيوني والمشروع الصهيوني. يعني لنعرف نحن وين بأي سياق إنه هذا يعني موقف حزبي بالنسبة لنا، ما هذا موقف والله حزب الله أو موقف حركة أمل، يعني المنطلق هو موقف حزبي أو حركي أو سياسي أو له علاقة بالمصالح السياسية والمكاسب السياسية، والله لا، هذا موضوع أعمق بكثير هنا عندما أتحدث في الدائرة الشيعية. والجمهورية الإسلامية قدمت في سبيل هذا الموقف التضحيات الجسام على كل صعيد، سياسيا، اقتصاديا، عسكريا، أمنيا، يعني كل العمليات القتل والاغتيال والأحداث التي حصلت في إيران والاعتداءات من يقف خلفها، قتل العلماء النوويين السلميين من يقف خلفه، كل هذا يدفع ثمن هذا الموقف. وآخرها الشهداء القادة والشهيد اللواء زاهدي رضوان الله عليهم أجمعين قبل أيام. الكل يعرف أنه إيران اليوم لو اجت قالت للأمريكان، وبالمناسبة حتى الآن إيران ترفض أي لقاء مباشر مع الأمريكيين وأي تفاوض مباشر مع الأمريكيين، في الوقت الذي تسعى أغلب دول العالم، بدي أقول كل دول العالم، بيتمنوا يلتقوا مع الأمريكان ويحكوا مع الأمريكان ويتفاوضوا مع الأمريكان. الجمهورية الإسلامية في إيران حتى في الملف الحساس لها والذي له أهمية عالية جدا وهو الملف النووي، حتى الآن ترفض التفاوض المباشر. طبعا هذا له فلسفته، مش أنه موضوع عناد أو مشاكل، له فلسفته وله رؤيته المرتبطة يعني التفاوض مع الأمريكيين وطريقة الأمريكان بالتفاوض والإملاءات والضغوط وفرض الشروط ومشاكل. طيب لو اجت إيران الآن، بدي المقطع الإيراني خلصوا بالأول وبرجع لفلسطين، لو اجت إيران اليوم وقالت نحن حاضرين نتفاوض نحن والأمريكان، أصلا الأمريكان قاتلين حالهم بزمن ترامب وبزمن بايدن، وترامب بتتذكروا حتى لما مزق الاتفاق النووي كان يقول الإيراني أنا جاهز وأنا حاضر وأنا حاضر اتفاوض ونتفاهم ونوصل لنتيجة. من أول يوم إجا بايدن وما خلى صديق مشترك ولا قناة إلا وأرسل الإيرانيين تعوا لنحكي وجها لوجه ومنقدر أنه نوصل للنتائج المطلوبة. لكن الإيرانيون لا يخدعون، لا يخدعون. في كل الأحوال لو اجت إيران اليوم وقالت تفضلوا نعمل تفاوض مباشر، حتى الآن حتى بالتفاوض المباشر إيران ترفض الحديث عن ملفات المنطقة، وكل شيء بتقروا بالجرايد يا أخوان، مع احترامي للمحللين والكاتبين والدارسين، يا هن عم يخترعوا من دماغاتهم يا أنه عندهم مصادر معلومات. إذا من دماغكم هذا أوهام، وإذا مصادر معلومات فهي مصادر معلومات خاطئة، ما بتعرف، مش صحيح. الجمهورية الإسلامية لم تفاوض ولا تفاوض على الملفات الإقليمية أبدا مع الأمريكان، لا بموضوع اليمن ولا سوريا ولا العراق ولا لبنان ولا فلسطين ولا أي شيء. ولما بتفاوض بتكون جزء من تشكيل علني. مثلا تتذكروا أيام أحداث أفغانستان في شيء اسمه 5+1 أو 5+2 ضمن إطار دولي، كانت إيران تشارك. في مرة بالعراق وبطلب من الحكومة العراقية في ذلك الحين قبلت إيران تقعد إنه والأمريكان على طاولة واحدة، ولكن حطوا شرط أن يكون الوفد العراقي حاضرا، يعني صار اللقاء ثلاثي ما كان لقاء ثنائي. لذلك كل اللي هلأ بيحللوا وبيقول لك ما يجري في غزة وفي فلسطين وفي جبهة لبنان واليمن والعراق
والانتخابات الرئاسية في لبنان، ويمكن بكرة يقولوا الانتخابات البلدية كمان في لبنان، أنها تنتظر المفاوضات الإيرانية الأمريكية. يا أخي ما في مفاوضات إيرانية أمريكية لها صلة بالملفات الإقليمية. هلا ما بدهم يصدقوا يصطفلوا، بس أنا أتحدث من موقع المعرفة الدقيقة في هذه الأمور. فالسؤال اللي كنت عم بطرحه، لو هلا إيران بتقول لهم تفضلوا تفاوض مباشر وبنحكي بالملفات الإقليمية، بيبقى الضغط والحرب والحصار على إيران مثل ما هو. وين بتصير إيران بالمنطقة؟ وين بيصيروا الآخرين بالمنطقة عند الأمريكان؟ يعني إذا اجت إيران بدها تتفاهم مع الأمريكان وتحكي مع الأمريكان وتعمل ترتيب للمنطقة مع الأمريكان، البقايا وين بيصيروا؟ بقية اللاعبين بأي ملعب بأي قاعة بينحطوا ساعتها؟ حبيت أقول هالفكرة لجاوب على سخافة عم نسمعها دائما، بنسمعها نحن بلبنان، دائما كنا نسمعها قبل 2000 وبال2000 وبال2006 وبعد 2006 واليوم. بس هلأ بعد طوفان الأقصى، لأني بدي أركز حديثي على طوفان الأقصى، سخافة أنه كل ما يجري هنا في المنطقة من طوفان الأقصى وما بعده وجبهات المساندة، كل هيدا مسرحية أمريكية إيرانية، سيناريو أمريكي إيراني، توزيع أدوار أمريكي إيراني. حتى قرأت كلاما لا أعلم كيف يمكن أن تصفه، أن القصف الإسرائيلي للقنصلية الإيرانية في دمشق هو جزء من سيناريو أمريكي إيراني لترتيب وضع المنطقة. تعرفوا هول شو بتحاججهم؟ هو مثل ما قال بال2000 أن هزيمة إسرائيل هو اتفاق إيراني إسرائيلي أمريكي، لأنه في ناس مش قادرين يقبلوا أن إسرائيل تهزم، لأنه ساعتها بينفضح كل تفكيرهم ومواقفهم وتاريخهم وحياتهم وسلوكهم ومستقبلهم. ولذلك ما بيقدر يستوعب أن الانسحاب من جنوب لبنان هزيمة إسرائيلية بال2000، أن الانسحاب من قطاع غزة هزيمة إسرائيلية مقابل فلسطيني. ما بيقدر يستوعب أن هذه المقاومة أو أن هذه الشعوب، أن الشعب اللبناني أو الشعب الفلسطيني أو الشعب العراقي أو السوري أو اليمني أو يمكنه أن ينتصر. أي شيء ظاهره الانتصار يفسر عند هؤلاء المتخاذلين الضعفاء الأذلاء في أنفسهم، الذين يعيشون عقدة الحقارة في نفوسهم، يفسر بأنه هذا سيناريوهات ومسرحيات وحكي فاضي من هذا الشكل. وهذا سمعناه هلأ خصوصا بالأيام الأخيرة كثيرا. بأي منطق؟ أنا بعض الأخوان بيقولوا مليح أرد عليهم، ويا أخي هو شو بتحججهم؟ يعني هذا عقل؟ هذا عمى. هؤلاء معتوهون، يعني في واحد معتوه اللي بيحكي هاي اللغة وهذا المنطق. إيران تقدم خيرة قادتها شهداء وتتحمل حصار وظروف اقتصادية ومعيشية صعبة وضغط على العملة الوطنية هذا كله هذا سيناريو بين أمريكا وإيران. أي مجانين بيحكوا هاي اللغة، وأي مجانين بيقبلوا هاي اللغة. هذا هو مستوى المعتوهين الذي وصلنا إليه في هذا الزمان. هذا مستوى من الجنون، من الجهل، من الحقد. الجمهورية الإسلامية موقفها واضح وموقفها حاسم، وتعمده دماء الشهداء. مثل ما لما بلش باليمن يضرب السفن الإسرائيلية أو الذاهبة إلى فلسطين المحتلة. خصوم أنصار الله في اليمن شو صاروا يقولوا؟ هذا سيناريو أمريكي مع أنصار الله. وبعض دول الخليج وبعض الإعلام الخليجي سيناريو، هذا مسرحية، هذا لعب عمليات وصواريخ ومسيرات وتعطيل مينائيلات وضرب للاقتصاد الإسرائيلي ومخاطرة عند بيواجهها الأمريكان والإنجليز. بيشرب قهوة، هذا مسرحية، هذا سيناريو، هذا لعب.
ما هذا المستوى؟ يعني هذا أي عقل وصل إليه هؤلاء القائلين أو يتقبله